السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 1 و ليكزيرسيس 2 ونبداو على بركه الله. دونك نبداو بلا بروميير كيستيون. دونك في لا بروميير كيستيون قالوا لنا سوا اكس ان ريال بوزيتيف سوا اكس ابارتيان لاخ بلس. شنو هي اخ بلس؟ هي لا نوتاسيون تاع لونسومبل دي نومبر ريال بوزيتيف. مزيان. دونك شنو هي لا كيسيون؟ هي كومباري اكس يدور راسين كاري دو اكس موان 1. دونك كومبارون اكس واش نخر وجوج راسين كاري دو اكس موان 1. مزيان. دونك هنا باش نكومباري هاد العدد مع هذا كامل غنمشي ندير لا ديفيرونس. دونك اون اكس موان داك العدد الاخر فيه بزاف، دونك خصنا نديرو اونتر بارونتيز. دونك واش كيسناوي هذا؟ غادي نحاول نديفلوبي بديك موان 1. مزيان. دونك شنو هو الهدف تاعنا ملي ندير لا ديفيرونس؟ ملي ندير لا ديفيرونس خصني نشوف داك الخارج، داكشي اللي غيخرج ليا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك شنو خصني؟ هادي خصني نفاكتوريزيها. مزيان. ولكن هنا باش نفاكتوريزيها كتبان شويه مريضه. اول حاجه خصني نفاكتوريزي واش كاينه شي حاجه كوما هنايا. ما كايناش شي حاجه كوما وخصني نفاكتوريزي. دونك اش غتكون؟ بقات لنا كا وحده، هي تكون ايدونتيتي روماركابل. مزيان. دونك لاحظوا معايا هاد اكس بوزيتيف دونك راه نقدر ندير بحال هكا. دونك نقدر ناخذ اكس راه هي الراسين كاري دو اكس او كار. دونك غنمشي نعوضها. وهاد الان هادي نقدر ندير ليها او ان او كار. وهنا راه كاينه واحد مضروبه في الان غير ما كنديروهاش. دونك شنو هي ديك؟ راها ايدونتيتي روماركابل. هي الراسين دو اكس، الراسين كاري دو اكس موان 1 لو تو او كار. مزيان. دونك كي داير دابا لا ديفيرونس بويسكو هنا عندي او كاري، دونك هادشي اللي غيكون بوزيتيف. اي اون شنو عندنا الراسين دو اكس موان 1 لو تو او كاري. كي داير هاد العدد هذا راه بوزيتيف. ديما شي حاجه او كاري راه كتكون بوزيتيف. مزيان. دونك دابا شنو كيساوي هادشي او كاري؟ راه هو هذا. دونك غنمشي نعوض هادشي بداكشي اللي كيساوي. شحال كتساوي هادي؟ كتساوي اكس كي داير هادشي بوزيتيف. دونك اشنو ايوا هز هادشي اللي هاد الموان رجع لهاد الجي من اخر غتولي اكس سيبيريور مناش هاد الموان ملي غتمشي لهاد الجي غتولي بليس. دونك غتولي عندي جوج الراسين كاري دو اكس موان 1. هاد العدد كامل فيه الموان ملي غندير الجي الاخر غتولي بلس وصافي. غير حيد البلس بلا ما تكتبها بار سويت. دونك شنو خرجنا بان اكس راه اكبر من جوج الراسين كاري دو اكس موان 1. هادشي بوغ توت اكس ابارتيان لإير بلس. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك راه خرجنا بان اكس ديما كتكون كبر من هاد. يمكن تعوضوا هزو شي عطيو العدد اكس، داك الاكس عطيوها شي قيمه بوزيتيف وحاولوا تحسبوا هادي غتلقاو بان هادي ديما كبر من هاد. مزيان. نمشيو ندوزو لا دوزيام كيستيون. دونك عطاونا سوا ان ريال قال لك كومباري 4 ا موان 1 اي 4 ا او كار. مزيان. هنايا
بنفس الطريقه غنديرو لا ديفيرونس، نحاول نشوف لو سين تاع لا ديفيرونس، ندير يا غندير هادي موا هادي ولا هادي موا هادي. غير اللي دار عفاكم هادي موا هادي غادي يتعنكش واحد شويه، ما غاديش تبان ليه لي دونتيتي روماركابل، ولكن الا اللي دار هادي ناقص هادي غادي تبان ليه لي دونتيتي روماركابل. اما اللي دار هادي موا هادي خصي فاكتوريزي بواحد الموا. نمشي ندير معكم اللي مريضه هادي موا هادي. دونك اون 4 ا موان 1 وغادي نقص منها 4 ا كار. مزيان. ديما هادوك اللي فيهم لي بويسونس الكبيره نتبقى هي الاولى. اها بلس 4 ا موان 1. دونك هادي ها هي، هاد 4 ا ها هي و موان 1 ها هي. مزيان. دونك دابا شوفوا معايا واحد القضيه، هذاك الشيء اللي فيه او كاري، هذوك اللي فيهم او كاري راه هما هادو، ولكن باش تبان لي لي دونتيتي روماركابل تبعوا معايا انا ا بلس بي لو تو او كاري، ولا ندير ما نديرش ا حيت عندي هنا ا، ندير اكس و y، اكس بلس y لو تو او كاري. هادي كتساوي اكس او كاري بلس 2 اكس y بلس y كاري. وبالنسبه لهاديك اللي فيها الموا فيها اكس او كاري موان 2 اكس y بلس y او كاري. اذا اش كطلع هذاك الشيء اللي فيه او كاري ديما لو سين تاعو راه هو بلس، ديما لو سين تاعو هو بلس، ما كيهمنيش هادي واش البلس ولا الموا. شوفوا هذاك الشيء اللي فيه او كاري، هاد الوحده هادي نقدر نكتبها واحد او كاري. دونك كيفاش داير لو سين تاعهم بلس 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 بلس. دونك هادوك اللي فيهم لو سين او كاري غنحاول نرجع الكويفيسيون تاعهم هو 1 ماشي موان 1. دونك اش غادي غادي نفاكتوريزي بواحد الموا. دونك تعطينا هي 4 ا كاري موان 4 ا بلس 1. علاش غيرت الاشارات؟ لانني فاكتوريزيت بالموا. يلا تبعوا معايا فيكم، انا ما درت والو غير هذوك لي بارونتيز رجعتهم معقوفات بحال هكا. دونك اشنو هي الحاجه اللي غندير ليها او كاري وغنلقى 4 ا كاري؟ هي دوزا لو تو او كاري. مزيان. موان هادي 2 تاع هادي هاد 2 هادي موان 2 فوا ا فوا 1 بلس 1 او كاري. دونك الا رديتو معايا البال هادي راها ايدونتي روماركابل، الاكس هو دوزا والبي هو ايكغيك. دونك تعطينا دوزا موان 1 لو تو او كاري. مزيان. اي اون قلنا حنا ديما شي حاجه او كاري كتكون بوزيتيف ياك، هاي داكشي اللي استعملت قبيله هنايا. ولكن هنا عندي في الموا، دوك غنمشي نضرب في الموا. الور غنمشي نضرب في الموا، ولكن غير ملي تضرب في موا من اخر غنضرب في موانزا. غير غافاك ملي تضرب في موانزا راه خصك تقلب الاوردر، علاش؟ لانك ضربتي في واحد الغيه اللي هو ستريكتومون نيجاتيف. دونك ملي غنضرب هنا غندير هنا انفيريور ايكال موان 0 اللي هي 0. دونك امشي دابا نعوض هادي بداكشي اللي كتساوي. شحال كيساوي هادشي؟ هاد الموا هادشي كامل غنعوضو بداكشي اللي كيساوي، غنحطو هنا. دونك غتعطينا هي 4 ا موان 1 موان 4 ا كاري انفيريور مناش انفيريور و ايكال 0. ما درت والو، غير مشيت عوضت هادي بداكشي اللي كتساوي، ولكن راه لقيت هنا بان انفيريور من 0 درت الانفيريور من 0. مزيان. اش غندير دابا؟ هاد موا غادي نرجع لهاد جي. دونك 4 ا موان 1 غادي تولي انفيريور ايكال من هاد الموا 4 ا كاري غندير لهاد جي غتولي 4 ا كاري. هادشي بوغ توت ا ابارتيان لار. دونك اشنو لقيت هنايا؟ لقيت بان هادشي، لقيت بان 4 ا كاري راها توجور سوبيريور ايكال من 4 ا موان 1. هادشي بوغ توت ا. دونك انا كومباريت هادوك الاعداد، لقيت بان هذا ديما كبر من هذا، كيف ما بغى يكون ا بوغ توت ا ابارتيان لار. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غندوز نحاول ندوز ليكزيرسيس 2.
دونك في لا كيستيون اشنو قالوا لنا اونلوفي لا فالور ابسولو دون ليكسبرسيون ا. في داك ليكسبرسيون غنحاولوا نحيدوا ديك لا فالور ابسولو اللي كاينه تما. عطاونا هي لا فالور ابسولو تاع 2 الراسين تاع 3 موان 4 بلس لا فالور ابسولو تاع 2 موان الراسين كاري تاع 3 موان 6 موان لا فالور ابسولو تاع 6 موان 3 الراسين تاع 3. مزيان. دونك هنا باش نحيد لا فالور ابسولو خصني نشوف واش هاد الشيء اللي وسط لا فالور ابسولو بوزيتيف ولا نيجاتيف. فمن الاخر خصني نستعمل هاد، سمحوا لي عفاكم، غادي نستعمل هاد الكونكليزيون هادي. لا فالور ابسولو دابا ديك اكس هي شي حاجه في الرياضيات، تقدر تكون هادشي، تقدر تكون هادشي اللي وسط لا فالور ابسولو، تقدر تكون هادشي اللي وسط لا فالور ابسولو. دابا في هاد الحاله هادي كامله هي اكس، وهادي كامله هي اكس، وهادي كامله هي اكس. مزيان. كنمشيو نشوفو ديك اكس كي دايره. الا كانت بوزيتيف لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف هي النيت، ولكن الا كانت لا فالور ابسولو تاع شي حاجه نيجاتيف كنضربوها في الموان. علاش؟ لان لا فالور ابسولو ديما كتكون بوزيتيف. نرجعو دابا ليكزيرسيس تاعنا. مزيان. دابا خصني نكومباري واش هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف. تبعوا معايا فاكم. نمشي نبدا بهذا. اما انا اخر غنمشي نشوف واش هذا بوزيتيف ولا نيجاتيف بلا ما نستعمل آلة حاسبة. قلنا 2 الراسين كاري تاع 3. شي حاجه ندير لها الراسين ونلقى، لا شي حاجه ندير لها الراسين كاري ونلقى 2 هي 4. من اخر هذه تعطينا الراسين كار تاع 4 في 3 اللي هي الراسين كاري تاع 12. مزيان. وعندنا 4 هي الراسين كاري تاع 16. دابا شنو درت؟ هادوك الاعداد بجوج، هادوك اللي فيهم الموا، هادوك الاعداد اللي درت لهم لا ديفيرونس مشيت بجوجهم كتبتهم على شكل راسين كاري. مزيان. دابا ملي حسبتهم بجوج لرجع غنمشي نقارن داكشي اللي الوسط. قلنا شكون اللي صغير 12 ولا 16؟ 12 هي اللي صغيره. الور اشنو غندير هنايا؟ اشنو غندير باش نلقى هذا وهذا؟ غادي ندخل راسين هنا وراسين هنا، ردوا الماء البلا هادو راه بجوجهم بوزيتيف. دونك ملي غندخل راسين ما غاديش يتغير لوردر. دونك الراسين كاري تاع 12 غادي يكون سي انفيريور ستريكتومون الراسين كاري تاع 6. الور شنو هي الراسين كاري تاع 12؟ راه هي جوج الراسين تاع 3. مزيان. وشنو هي الراسين كاري تاع 16؟ راه هي 4. دونك كي داير هاد العدد هذا رجعوا 4 لا تجي. علاش؟ لان عندي هنا موان 4، هاد الكات رجعوا لا تجي. دونك تعطينا 2 الراسين تاع 3 موان 4 راه انفيريور ستريكتومون 0. دونك احنا لقيت هاد العدد كيفاش داير. دونك هذا راه نيجاتيف. بنفس الطريقه غنمشي ندير داكشي الاخر. مزيان. قلنا نمشي نبدا بدو راه هي راسين كاري تاع 4 وعندنا 3 راه هي الراسين كاري تاع 3. هنا شكون صغير 3 ولا 4؟ 3. دونك 3 انفيريور ستريكتومون 4. يلا ندخل راسين. علاش؟ ملي كندخل راسين ما كيتغيرش الشيء حسب واحد القاعده درناها تاع الراسين كاري تاع لوردر اي الراسين كاري. كيقول لك ملي يكونوا اصلا هذوك الاعداد خصهم يكونوا بوزيتيف، وملي كتدخل راسين كاري ما كيتغيرش لوردر. دوك عطينا الراسين كاري تاع 3 ونعطينا 2. شنو عندنا هنا؟ عندنا هنا 2 موا راسين. دوك انا هاد الراسين غندير جي، ملي غنديرها غتبقى لنا 0 وغتبقى لنا 2 موا الراسين كاري تاع 3. دونك كي داير هاد العدد هذا راه ستريكتومون بوزيتيف. نمشي للعدد الاخر. نمشي ل 6 و 3 الراسين كاري تاع 3. دونك عندنا 6 هي الراسين كاري تاع 36. مزيان. غنمشي دابا ل 3 الراسين كاري تاع 3. شي حاجه ندير ليها الراسين كاري ونلقى 3 هي 9. دونك هنا عندي البرودوي، دونك عندي الحق نجمع الراسين كاري تعطينا 9 في 3 اللي هي 27. اور هي نقدروا نقولوا هي بويسكو عندنا شكون اللي صغير 27 ولا 36؟ 27 انفيريور ستريكتومون 36. غندخل الراسين. علاش؟ لان عندي الراسين
شنو هي الراسين تاع 27؟ هي 3 الراسين تاع 3. شنو هي 6. شنو عندي هنايا؟ عندي هادي غنديو 3 الراسين كاري تاع 3 عند 6. دوك انا بقى هنا 0 وملي هذا ملي غيمشي غيولي موان غتولي 6 هاد 6 وهذا ملي غتولي موان حيت هنا كاينه بلس. دونك كي داير هاد العدد هذا ستريكتومون بوزيتيف. يلا تبعوا معايا فيكم هنا مزيان. دونك ولا الور ا ايكال. يلا تبعوا معايا فيكم كي داير هاد العدد هذا نيجاتيف ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا فالور ابسولو تاع شي عدد ستريكتومون نيجاتيف اش كندير داك العدد ولكن ما تنساش تضربوه في ناقص. هادشي الا كان هاد العدد هذا نيجاتيف، الا كان بوزيتيف كنخليوه البلس. ها هي البلس. دابا منين جات هاد المو هذا؟ منين جات؟ من القاعده، من هاد القاعده هادي استعملت هادي. لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف تاع شي حاجه نيجاتيف صغر من زيرو هي شنو كتساوي؟ كتساوي موان ديك الحاجه، موان ديك الحاجه. غير هنايا ديك موان ديك الحاجه خصك دير ديك الحاجه اونتر بارونتيز. مزيان. البلس ها هي. دابا كي داير هاد العدد 2 موان راسين كاري تاع 3 بوزيتيف، دونك لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف هي نيت. دونك غنحطوها مزيان. هاد الموان ها هي. وعاد غنمشي نشوف هاد العدد كيدير واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. كيدير ستريكتومون بوزيتيف، دونك لا فالور ابسولو تاع شي عدد ستريكتومون بوزيتيف هي نيت، ما كنديروا لا موان لا والو. عندكم شي واحد يقول لي راه درتي الموان؟ لا، هاد الموان راه اصلا كانت. دونك اش غندير دابا؟ نحاول نبسط. دونك نديفلوبي بموان هنا. الموان تعطينا بلس 4 بلس 2 موان راسين تاع 3 موان 6 بلس 3 راسين تاع 3. مزيان. دونك هنا موان 2 الراسين تاع 3 موان راسين تاع 3 هي موان 3 الراسين تاع 3. نمشي نجيب هادي بلس 3 الراسين تاع 3. ما درت والو هنا. موان 2 موان زا موان 2 الراسين تاع 3 موان الراسين تاع 3 راه هي موان 3 الراسين تاع 3. وهاد 3 هاد نجدها لنا من بعد غيتسامبليفي هادشي علاش لانهم متقابلين. مزيان. انا 4 بلس 2 هي 6 وهنا كاينه موان 6 غتمشي عاوتاني هادي غتبقى لنا ايكالا 0. دونك ا ايكالا 0. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نرجعوا ليكزيرسيس تاعنا. نمشيو لا دوزيام كيسيون في ليكزيرسيس 2. عطاونا تمايا سوا عطاونا سوا اكس يغريك دو ريال دو ار دو زيليمون دو ار. مزيان. عطاونا اكس كيساوي داك الراسين شي عجب تمايا وعطاونا ايكغيك كاري كيساوي شي حاجه اخرى تمايا. دونك لا كيسيون هي كالكولي اكس فوا ايكغيك او كار. دونك اون اكس يغريك لو تو او كار. نمشي نعوض اكس بداكشي اللي كتساوي هي الراسين كاري تاع 6 بلس 2 راسين 5 لا بيسونس 3. هذه هي اكس. غندير دابا فوا ايكغيك. شنو هي ايكغيك؟ واخا دوك اش غندير هنايا؟ ما عنديش ايكغيك. دوك اش غندير؟ غنمشي نفرق بعدا هاد الاوكارات. دوك قبل ما نعوض اش غندير؟ غادي نفرق او كاري. دونك شحال كتساوي هادي؟ كتساوي هي اكس كاري فوا ايكغيك او كار. مزيان. دابا غنمشي نعوض اكس. اشنو هي اكس؟ هي الراسين كاري تاع 6 بلس 2 الراسين كاري تاع 5 هادشي كامل على بيسونس 3. ولكن ما تنساوش هاد او كاري هادشي كامل غنديرو ليه او كار فوا شنو هي ايكغيك او كاري؟ ايكغيك او كاري راه معطيه هي 6 موان 2 راسين 5 على بيسونس 3.
مزيان. هنا الراسين كاري غيمشي مع او كاري، شحال غتبقى 6 بلس 2 الراسين تاع 5 على بيسونس 3 فوا 6 موان 2 الراسين كاري تاع 5 على بيسونس 3. هنايا غادي نطبق واحد القاعده، هي ا على بيسونس 3 فوا بي على بيسونس 3 راه كتساوي ا بي على بيسونس 3. راه بحال طبقناها من هنا لهنا، غير هنا طبقناها بالنسبه لاو كاري وطبقناها في هاد الجهه، وهنا دابا غندير لها على بيسونس 3 ونطبقها في هاد الجهه. مزيان. دوك شحال عطاتينا 6 بلس 2 راسين 5 فوا 6 موان 2 الراسين كاري تاع 5. هادشي كامل ما تنساوش على بيسونس 3. مزيان، ونتمنى هادشي يكون مفهوم. دوك شنو هي هادي؟ a plus b لو فاكتور تاع a moins b راها ايدونتيتو ماركابل، دونك هي 6 او كاري موان 2 راسين 5 لو تو او كاري، ما تنساوش لو تو على بيسونس 3. مزيان. دوك هنايا غتعطينا هي 36، هادي غتعطينا هي 4 2 او كاري، المهم ها هي 2 او كاري هي 4 والراسين تاع 5 او كاري هي 5، زاوش هادشي كامل لا بيسونس 3. دوك غتعطينا 36 ناقص 4 في 5 اللي هي 20. مزيان. 36 ناقص 20 غادي تعطينا 16 على بيسونس 3. دونك اكس يكراك لو تو او كاري اش كتساوي؟ مزيان. قالوا لنا دابا اي اون ديدوير كو لا فالور ابسولو تاع اكس فوا ايكغيك ايكالا 64. مزيان. مزيان. لا فالور ابسولو تاع اكس ايكغيك هادي خصكم تكونوا عارفينها. انا لا فالور ابسولو تاع شي حاجه راه كتساوي الراسين كاري تاع ديك الحاجه او كاري. ردوا البال او كاري كاينه لداخل، هادي صحيحه كيف ما بغى يكون هادشي ابارتي للار، خصو يكون عدد حقيقي ديما صحيح هذا. دوك شنو هي دابا علامه، شنو هو العجب عندي في هذه الحاله؟ انا لا فالور ابسولو تاع شي حاجه هي الراسين كاري تاع ديك الحاجه او كاري. شنو هي الحاجه اللي عندي هنا عندي فيها لا فالور ابسولو؟ هي اكس يكغيك. دوك غندير فيما لقيت علامه تعجب غندير كيما لقيت ديك علامه الاستفهام غنعوضها باكس يكغيك. دوك تعطينا الراسين كاري تاع اكس يكغيك، ولكن ما تنساوش او كاري. الراسين كاري ها هو، ولكن شحال كتساوي هاد اكس يكغيك او كاري؟ راه هي 16 أس 3. مزيان. مزيان. اشنو هي 16 أس 3؟ راه هي الراسين كاري تاع 16 أس 2 فوا 16، حيت ا أس 3 راه هي ا او كاري فوا ا. 16 أس 3 هي 16 أس 2، دابا خديت هي 16. مزيان. شنو غنديرو هنا؟ غادي نفرقو، عندي هنا البرودوي، دونك عندي الحق نفرق داك الراسين كاري. دونك تعطينا هي 16 او كاري فوا راسين كاري تاع 16. هادي نورمالمون هادي غتعطيني لا فالور ابسولو تاع 16. نطبق ولكن هاد في الاتجاه عندي الراسين كاري تاع شي حاجه او كاري شحال كتساوي؟ هي لا فالور ابسولو تاع ديك الحاجه، والراسين كاري تاع 16 راه كنعرفوها هي شحال؟ هادي كنعرفوها هي هذيك بان هي كات. اشنو هي لا فالور ابسولو تاع 16؟ 16 راه بوزيتيف، دوك تعطينا 16 في 4 اللي هي 64. دوك حنا جاوبنا على داكشي. دوك لقينا بان لا فالور ابسولو اكس يكغيك ايكالا
64 و 8 هادشي يكون مفهوم. ندوز دابا لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 قال لنا سوا واحد الاكس ابارتي لانترفال موان 5 بلس لانفيني. لا كيسيون هي كومباري 32 et moins 6x plus 1. Bien. Donc on a x appartient alors اش ما عند هادي شنو كتعني هادي x appartient à l'intervalle من moins 5 ل plus l'infini. دونك المعنى تاع هادي هي x راه سوبيريور ايكال موان 5. علاش درت بعدا سوبيريور؟ لان من موان 5 لبلوس لانفيني. وعلاش درت هنا او ايكال؟ لان عندي موان 5 داخله. اكس راه يقدر ياخذ لا فالور موان 5. علاش؟ لان موان 5 كاينه في لانترفال، دونك اكس كينتمي لهذاك لانترفال، دونك اكس يقدر يكون كيساوي ناقص 5. داكشي علاش درت من اخر ملي عندك لانترفال فيرمي دير او ايكال. يلا شنو غندير هنايا باش نلقى ديك موان 6 بلس 1؟ دابا بحال غنقلب عليه، بحال غندير لونكادرومون تاع هادي موان 6 اكس بلس 1. دونك شنو غندير هنا؟ غادي نملتيبلي في موان 6. دونك عطينا موان 6 موان 5 عطينا هنا موان 6 فوا اكس، ولكن رد البال هنا راه ضربت في واحد الغيه اللي هو ستريكتومون نيجاتيف، دونك خصني نقلب لوردر. الور هادي موان 6 في موان 5 شحال عطينا؟ اسمحوا لي عفاكم. اسمحوا لي على الازعاج عفاكم. دونك نرجع نكمل. دونك فين وصلت؟ ضربنا في موان 6 وقلبنا الاوردر. علاش؟ لان ضربنا في واحد الغيه اللي هو ستريكتومون نيجاتيف. فغنمشي دابا غنحسب هادي موان 6 في موان 5 عطينا الموان مع الموان عطينا بلس، وهادي عطينا 30. مزيان. وهنا غتعطينا موان 6 اكس. شنو باقي خصنا باش نلقاو هادي؟ غادي ناجوتيو 1. دونك غتعطينا 30 بلس 1 سوبيريور ايكال موان 6 اكس بلس 1. مزيان. هما شنو قالوا لنا كومباري؟ قالوا لنا كومباريو 32 مع موان 6 اكس بلس 1. بما ان اش كنلاحظوا بان 32 راه سوبيريور ستريكتومون من 31. مزيان. وكي دايره 31 براسها ردوا البال راه سوبيريور ايكال من موان 6 اكس بلس 1. الور دونك خبي دابا هادي. دونك اش غتلقى بان 32 راه سوبيريور ستريكتومون من موان 6 اكس بلس 1. دونك 32 راه سوبيريور ستريكتومون موان 6 بلس 1. ونتمنى هادشي يكون مفهوم. هادشي pour toute هادشي صحيح pour toute x appartient à l'intervalle moins 5 plus l'infini. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزرسيس 3. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.